هذا حرقوا توك توك هسه حرقوا لنا توك توك وضربوا لنا تقريبا 10 15 غازية. الجرحى عندنا لحد الان 5. اليوم الساعة 8 هسه، اليوم 8، اليوم 8 12 8 12 الساعة 8. الله ينتقم منهم، الله ينتقم منهم. الشارع كله، الشارع كله غاز صار، كل الشارع غاز. حسبنا الله ونعم الوكيل عليهم.